عملنا الكحكة والغريبة من نواعم العيد. هنعمل النهاردة بسكوت الزبدة بالكيس بطعم وريحة البرتقال. ده أفضل نوع بسكوت مفضل بالنسبة لي، تحفة. البسكوتة دايبة وفي نفس الوقت كده بتقرمش، التسوية بتاعتها مظبوطة، قاع البسكوتة كده أملس مستوي مفيهوش فراغات، وتعرفوا من كده إن العجينة بتاعتنا مظبوطة جدا. مقادير البسكوت سهلة وبسيطة، لو مشينا على المقادير بالظبط إن شاء الله النتيجة هتكون حلوة جدا. معايا كيلو واحد من الدقيق، دقيق جميع الأغراض أو دقيق كحك وبسكوت، وعليهم 600 جرام من الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، و400 جرام من السكر البودرة المنخول، لازم ننخله كويس، وكمان 4 بيضات في درجة حرارة المطبخ، 3 معالق كبار من بشر البرتقال الناعم، نص كوباية من عصير البرتقال وكمان مصفيينها علشان الطفل البرتقال، وكمان معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وكمان فانيليا سايلة. أول حاجة هنبتدي بيها الزبدة والسكر البودرة، هنبتدي نضربهم كده مع بعض لحد ما نحس ان لونهم بدأ يبقى لونه افتح، وكمان حجمهم بيتضاعف، يعني بيبقى قوامه عامل زي الكريم شانتيه كده بالظبط. بندوب في الاول السكر مع الزبده، وبعد ما يدوب ونوصل للمرحله دي بنبتدي نضيف البيض واحده واحده، وعليه طبعا معلقه الفانيليا السايله. انا بفضل الفانيليا السايله في المعجنات والمخبوزات اللي فيها بيض، بلاش فانيليا باودر. وكمان ضفت بشر البرتقال وهبتدي اضرب، وكل ما بيضه تختفي هضيف بعد كده البيضه اللي بعدها لحد ما اخلص كل الكميه اللي هم 4 بيضات. واهم حاجه ان البيض والزبده يكونوا في درجه حراره المطبخ، ما ينفعش الزبده تكون ساقعه او البيض يكون ساقع. لو حاجه فيهم ساقعه هنلاحظ ان القوام بتاع العجينه ابتدى هيخرز معايا ومش هتبقى حلوه. وضفنا كمان رشه ملح بسيطه كده، ذره ملح ما بين صوابع. بعد ما ضربنا البيض كويس واختفى هضيف نص كوباية عصير البرتقال، 25 ملي بالظبط من عصير البرتقال، ومصفيينه من التفل بتاعه، ده مهم جدا. عصيرين طبعا عصير يدوي مش في الخلاط بدون اي مية. لو لاحظنا كده ان الجوانب العجان في حاجات ما اتضربتش كويس بنبتدي نلمها بسباتيولا ونضرب كمان مرة، ضربة بسيطة بس نلم الدنيا دي. طبعا نقدر نستخدم في المرحلة دي المضرب اليدوي، المضرب الكهرباء او المضرب اليدوي، بس طبعا هتاخد وقت اطول. كده تمام جدا، ضربوا مع بعض كويس. هبتدي دلوقتي هنضيف الدقيق، هتستغنى دلوقتي عن المضرب وهضيف الكف، علشان انا مش هضرب او مش هقلب الدقيق كتير، انا عايزاه بس يدوب يختلطوا مع بعض، مش هنعجن. انا بس يدوب هقلب الدقيق مع المكونات دي، بس يدوب الدقيق يختفي. هنركب الكف وهضرب ضربة بسيطة، يعني بالظبط يعتبر دقيقة واحدة مش اكتر من كده، لحد ما العجينة تلم معايا. حتى لو في الجوانب لسه شوية دقيق مش مشكلة، هنلمهم احنا بايدينا بالمعلقة، بس ما نضربش فيها كتير. لو ضربنا الدقيق كتير دي من الحاجات اللي بتخلي البسكوت يحجر، بيكون ناشف كده ومش بيبوش في البسكوت او اسفة في الشاي او الشاي بلبن. لا يدوب بس الدقيق يختفي كده تمام. وهبتدي دلوقتي اجهز الكيس. انا هستخدم كيس حلواني، كيس قماش، تقدروا تستخدموا كيس سيليكون مفيش اي مشكله. تاكدنا الحمد لله ان احنا خلطنا الدقيق كويس. وهجيب القمع بتاع البسكوت، ده المقاس العادي، بتكون ناحيه كده منه مستويه والناحيه التانية فيها اسنان، ده قمع البسكوت العادي. طبعا في مقاسات اكبر من كده لو عايزين البسكوته بتكون عريضه، ده المقاس العادي خالص بتاع البسكوت. وبعد ما بنضيف العجينه فيه، طبعا مش بنضيف الكميه كلها في الكيس، شويه شويه، بنتاكد ان خرجنا كل الهواء الزياده من الكيس. وبعد كده ببتدي امسك الكيس من فوق بايد، وبالايد التانية من تحت شويه من فوق البلبله او البلبله بتاعت البسكوت كده بشويه، وبضغط. طبعا الجزء بتاع المستوي اللي ما فيهوش اسنان بيكون تحت، واللي فيه اسنان بيكون فوق، علشان ده اللي هيعمل شكل البسكوت. وبالمناسبة انا ضفت بيكنج باودر للعجينة علشان فيها سوائل، علشان ضفنا نص كوباية من عصير البرتقال عشان احنا عايزين بسكوت بالبرتقال. لكن لو هنعمل بسكوت بالزبدة ومش هنضيف سوائل مش هنضيف البيكنج باودر، هنكتفي بالبيض.
هنا من قريب شايفين. نراعي طبعا ان يكون في مسافات كويسة ما بين وحدات البسكوت، علشان طبعا هو فيه بيكنج باودر وبيض ولسه حجمه هيزيد شوية. ونراعي كمان على قد ما نقدر ان هي تكون مقاس واحد، يعني حوالي كده بعد من 1 ل5، مش بسرعة طبعا، وبقطع. ببتدي اوقف ضغط العجين وبوقف السن كده على الصينية، فخلاص البسكوتة بتتقطع معايا. العجينة سهلة قوي وسلسة وبتنزل من الكيس بسهولة. طبعا هنسوي البسكوت في الفرن، ما بنشغلش الشواية خالص، احنا بنشغل الفرن من تحت بس انا مش هسوي غير بعد ما اقطع كل كمية البسكوت. بسكوت من الحاجات اللذيذة قوي اللي هتستمتعوا بيها وانتوا بتشتغلوا، خصوصا بسكوت الكيس. بسكوت المكنة حلو وجميل ونتيجته بتكون تحفة، بس محتاج حد معانا يشتغل فيه. يعني لو هتشتغلي لوحدك، يعني بسكوت الكيس بيبقى اسهل بكتير، لكن المكنة بتحتاج ان حد يلف الدراع بتاعها، وحد تاني بيقطع العجين. لو في اي زيادات بقى من البسكوت بنسويها كده بايدينا، مفيش اي مشكلة علشان يكون شكلها حلو. عايزة اقول لكم ان الكمية دي ما شاء الله عملت معايا بعد التسوية اكتر من 2 كيلو ونص بسكوت، ما شاء الله. يعني كيلو دقيق مع السكر والزبدة والبيض بيرموا كمية ما شاء الله حلوة جدا. هنعمل بقى في صواني بقى، سواء مدورة او مستطيلة، مفيش اي مشكلة. اهم حاجة ان احنا نراعي المسافات ما بين البسكوت، ونحاول طبعا على قد ما نقدر. طبعا ايدينا ما بتظبطش دايما في اول صينية، لكن بعد كده بتظبط. نحاول على قد ما نقدر ان وحدات البسكوت تكون مقاس واحد، طول واحد يعني. وما نضغطش بزيادة على العجينة، هي سلسة وطرية جدا وبتنزل من الكيس بسهولة، ما نضغطش عليها قوي. لو ضغطنا بزيادة قوينا الضغطة بتاعتنا، البسكوتة تيجي عريضة بزيادة يعني، فهنخلي بالنا. الصينية دي ما شاء الله كمان خلصت. هقطع كل الكمية في الصواني وبعد كده هبتدي اسوي. دي ما شاء الله كانت نص الكمية، اللي قدامنا ده نص الكمية. كان في صواني تانية. سخنت الفرن على درجة حرارة من 180 ل 200. هتجربي الاول في صينية صغيرة. لو فرش معاكي بزيادة يبقى درجة الحرارة قليلة وزودي، يبقى الفرن بتاعك واطي بزيادة. انا بشغل الفرن من تحت بس، وبطلع الشبكة على أول درجة من بعد الشواية، يعني بتكون قريبة من الشواية. بس في نفس الوقت أنا مش بشغل الشواية، مش بنشغل الشواية خالص لمخبوزات العيد أيا كان نوعها. شايفين ما شاء الله بعد ما بردت طبعا بتتحرك من الصينية بسهولة. البسكوت كله زبدة، ما دهناش الصواني، مقرمشة كده تحفة، مستوية حلو. أنا بحب أديها لون من تحت وفوق، وإن احنا نطلع الشبكة على الرف او الدرجه اللي تحت الشوايه على طول، ده بيساعد ان هي تاخد لون حلو من فوق ومن تحت. شايفين بقى قاع البسكوته مستوي ازاي ومفيهوش اي فراغات؟ دي من علامات نجاح البسكوت، تحفه. وطبعا هنحفظها في علبه محكمه الغلق علشان ما يوصلهاش تهويه وتطرى معانا، وتفضل البسكوته محتفظه بالقرمشه بتاعتها. بس طبعا ده بعد ما تبرد تماما، بنحفظها في علبه محكمه الغلق. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو، ومتابعة للصفحة. هستنى رأيكم في الكومنتات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.